السلام عليكم ورحمة الله الإخوان، تبارك الله عليكم، مرحبا بكم معنا فيديو جديد. اليوم إن شاء الله غادي نعملو مراجعة على البلوك داليمونطاسيون افيك باتري اللي كنا سبقنا تكلمنا عليه الخطرة اللي فاتت واكتفينا غير ببعض الصور. اليوم البلوك معنا غادي نشوفو له لي كاركتيرستيك تكنيك ديالو، الطريقة اللي غادي نستعملو بها وين نقدرو نستعملو بها، نشوفو على المميزات ديالو. إذا لو بلوك داليمونطاسيون هو هذا، نفتحوه. إذا لي كاركتيرستيك تكنيك ديالو هي انبوت لونطري عنده من 100 حتى 240 فولت اسي، لا سورتي عنده 12 فولت دي سي 18 ديال لي كانو، والكورون ماكسيموم هي 10 امبير، وماكسيموم لومبيراج ماكسيموم ديال كل كانال هي 1 امبير بار كانال. واللي مهمه هي هاد فيوز تيب، هذا تيب النوع ديال لو فيوزيبل هو لو فيوزيبل ديال النوع بي تي سي. بي تي سي هو كيكون عباره عن بحال هاد القطعه هادي بي تي سي، كتكون ريارمابل، هادي ما كتحرقش، يعني كتريارما راسها. اون فوا كتكورجي البروبليم كتريارمي، الا كاين بروبليم كتقطع. من الداخل ديالو كيجي هاد الشكل هيدا. هنايا كاين 18 ديال لي كانو، 18 ديال لي كانو البلوس هذا والموا هنايا، بلوس وموا. هاد لا سورسي هادي الماكسيموم ديالها كتخرج 1 امبير. نقدروا نستعملوها في لي كاميرا مثلا، نستعملوا هاد لا سورسي هادي بكاميرا بوغ ليمونطاسيون دو كاميرا، سورسي 1 امبير. لي فوزي بحال اللي قلنا تيب بي تي سي هما هادو. هنا كاين 18، كل سورتي عندها الفوسيبل ديالها. هذا فوسيبل ريارمابل، اون فوا عندك بروبليم هنايا في هاد لا سورسي هادي، شي كور سيركوي ولا شي حاجه، الفوسيبل اللي كيقطع اوتوماتيكمون حتى كتحل المشكل ديالك عاد كيتريارما، ما كيتبدلش هذا. شنو اخر كاين هنايا؟ لا باتري كتسيبورتي لا باتري ديال 7.2 امبيرور، هنايا البوليسيون ديالها كتجي هنا. الكابلز ديال لا باتري هما هادو، البلوس والموان. البلوس والموان هو هذا، وعندها حتى الريغولاتور دو باتري. الريغولاتور دو باتري هو هذا، هاد لابارتي كتعمل لا ريغولاسيون ديال لا شارج و ديشارج. وكاين ان رولي، اون فوا وقعت لا سيرشارج كيقطع اوتوماتيكمون، ماشي بحال اخر اللي كنا كنستعملوه في لي كاميرا، الا وقعت لا سيرشارج كيتحرق. هذا لا، نقدروا نستعملوه في لاليمونطاسيون ديال لي كاميرا و دي في ار. هنا بالنسبه لهاد لي سورتي هادو، بالنسبه لي كاميرا واحد لا سورتي سا سوفي، بلوس او موان سا سوفي. بالنسبه للدي في ار الا كان كيكونسومي اكثر من 1 امبير، يمكننا نشركو هاد البلوس هذا مع هاد البلوس هذا، نشركوهم بواحد الفيل، والموا مع هاد الموا، بحيث تخرجنا هادي 2 امبير، يعني تخرجنا 2 امبير. يعني بحال اللي غنعملو هذا وهذا باراليل، هذا وهذا باراليل، يعني غناجوتيو هاد لا سورسي هادي مع هاد لا سورسي هادي، وتكون عندنا هنايا 2 امبير اليمونتيو بها الدي في ار ديريكتومون. اون فوا كيمشي الضوء كيبقى خدام، هادشي هذا كامل كيبقى خدام. نقدروا ايضا نستعملوه في الاليمونطاسيون ديال لي ديتيكتور ولا لي بارير انفراروج اللي كيكونوا بعادين مثلا اكثر من 200 متر. كما كتعرفوا الكورون كونتينيو ما كيمشيش في مسافات طوالين، ملي كديباسي 200 متر ديك لا طونسيون ديال 12 فولت بوغ لاليمونطاسيون ديال لي ديتيكتور ولا لي بارير كتبقى طيح، كتوصل ل 9. مازال 9 كيكون خدام الديتيكتور، ولكن اون فوا كيهود على 9 فولت الديتيكتور ولا لا بارير ما غتخدمش نورمال. اذا خصنا نزيدو اذا خصنا نزيدو هاد البلوك داليمونطاسيون من ابارتير ديال 200 ولا 250 متر. كاين لا باتري، اون فوا كيمشي الضوء كيبقى خدام، لي موديل كيبقاو خدامين. بالعكس الا عملنا لهم اليمونطاسيون ترونسفور هذا، اون فوا كيمشي الضوء كتوقع ديكلونشمون باش كنتفاداو هذا المشكل هذا. البلوك راه ديسپونيبل عند الفورنيسور ديال البرودوي تيليتيك بي جي سيكوريتي. غتلقاو لي كوردوني ديالو في لا ديسكريبسيون. اخوان هادشي ما كاين بالنسبه للفيديو ديالنا، ما تنساوش تعملوا لنا شي لايك وشي كومونتير، والسلام عليكم ورحمه الله.